السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. كنتمنى أنه يعجبكم. شكرا دائما على المتابعة واهتمام ديالكم للقناة. حتى إلا كنت أول مرة غادي تشوف هذه القناة ما تنساش تنزل تحت الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس ليصل كل ما هو جديد. جينا لهذا المكان الرائع والجميل حيث فيها واحد من أقدم وأكبر منحل تقليدي في العالم. هذه البلاصة اللي سميتها إنزركي. قرية إنزركي اللي كتواجد في قلب جبال أطلس الكبير الغربي اللي كتبعد عن مدينة أكادير ب 80 كيلومتر، التابع لجماعة أرغانا إقليم تارودانت. منحل إنزركي أو تدرت أوغرام هو أكبر المناحل التقليدية بالعالم. أنشئ سنة 1850 حسب الروايات الشفوية للسكان. تقول بأن بداية هذه المنحلة تعود إلى القرن السابع عشر. باش تعرفوا أكثر تابعونا إن شاء الله. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la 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 la, la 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 la, oh, oh. And I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la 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 la, la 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 la, oh, oh. احنا دابا كنتواجدوا وسط المنحله كما كتشوفوا. البلايص وهاد الطبقات كلهم خاويين نظرا للنحل ما بقاش. كما كتشوفوا هاد المنحله راه تصيبات غير من التراب ومن الخشب فقط. هادشي اللي كاين. وغادي نزيدكم واحد الاضافه فاش كيتجمع النحل، هي هادي كنقولوا لها بالامازيغيه تسليت، كتصيب من القصب. كاينين الحريفيه ديالها ومن الجماعي للعسل، عددا من الخلايا الصغيرة التي شوهدت بالتين على عدة مستويات، يضم كل واحد منها رفوفا من 4 مجموعات متراصدة يعلو بعضها بعضا، وكل رف منها يتسع ل3 مناحل تصنع من القصب بمجموع يصل إلى 1000 إلى 2160 جبحا أي السلة. ويذكر أن مناحل إنزركي التي شهدت في 8 القرن الماضي أول عمليات الترميم لم تصمت كثيرا أمام الفيضانات التي عرفت المنطقة في سنة 1990 و 1996 والتي سببت في انهيار أجزاء كبيرة من الأبنية بالإضافة إلى جفاف وتدهور الغطاء
النبات، مما أدى إلى ترحيل النحال لأشباحهم إلى جهات أخرى. ومعنا أحد النحالين السيد إبراهيم الشتوي، رئيس جمعية الدرب النزركي للتنمية المستدامة، ليعطينا معلومات أكثر حول هذه المنحلة. ماشي مشكل. هو ديكا أكبر وأقدم منحل تقليدي جماعي في العالم اللي تبنى القرن 16 غير الموقع كان استراتيجي 100% اللي خلى فوق النهار كلت الليالي ردي داخل فوق الدغي تروح دغي تشم فوق ترى ارلي كازنا شكوك ولا كازغين نرقص نسلوسيا وقليف شكو غير دارنا غاقولي فبلدي تربيه النحل بطريقه تقليديه. الصفر دي داخل فوق دغي تروح دغي فوق تردي التشكي كي يسق فنان تيزغاتينا لي كاز تقامان تبرد ندغ الوقت الصيف ذا يوش كتخطو الزوم نتا كانت علاش شكون ديما تيزويتي خصك 3 كيلومتر غير قلنا تستهلك نص نتا من اللي تيوي غندي ما فان التفايد بيه يقول لي في نرسلوسني يقول لي في الناس خطو الزوم نتا كانت باش يقربوا جديك غير دغا المنطقه غير المنحل انزر كي يسترس مدنا يقول لي فيها تلقطو سكواس ماشي الا يسا يقول لي فيها سكواس كله غير دار يسترس مدنا يقول لي فغا لفانا غاد نافريل الشهر 4 لفان الوقت او فوق لي زيسانس انت سمسا يقول لي فينا السفور الوقت لي السفور يقول لي وفوق دار نغاري التيلي من الشهر 2 3 4 لفان 4 وفوق يكمل مدنا ارسلوسني يقول لي في النص نغي
15 خصبار نتبدوار نتكيس تامنت لفان الشهر 8 كل يناير دا التاسيه وليفن ستمان ديميت اردا غاسك وصلنا لقدام ديما كان المهم اقول لي فرغ ديتي من لفان 4 15 خصبار ارتكسم تامنت لفان الشهر 8 تمن دوما ولكن سكواصن الجفاف زود غا سكواصا يغوري لونزار ولا دا خسرو سمدنا ولي فنسي هاد غير الا دارنا غير دا ولي فيها بلدي لي غيش تراديسيونيل السليت ولي فيها دا بلدي نتا نسليت نتا وريكا بزاف ماشي زود الصندوق يقدر يركا بين 20 40 50 كيلو هو الماكسيمو 10 كيلو الا وقولي في كان كيلو 4 كيلو 5 كيلو ماكسيمو 10 كيلو علاش شكون الصندوق نطي الا كيزا يمشي ديجا نعاونا غليفان باش يخدم شكون ديما كل خليه وغليف ديما تشتا 9 كيلو نتمنت باش هذا تنتج كيلو الشمع شكون ديما تيزوا اي تنتج الشمع دا الحاجه يعني هو انت نسليت ورقيس اللي كادر ورقيس والو تيزوي تيسكرنا كلشي عندنا دا 26 نقطه عندنا فيها وريكا بزاف دا الحاجه يعني السلي انت تورقيس تيزوا السلي ترنقيس انت بين 30,000 40,000 انت الزويت الصندوق قرنقيس انت بين 60,000 80,000 نص هذا السلي غير تيجا تقريبا نص الصندوق غنى الصندوق انت فيه كالانتاج ولكن الكاليتي الجوده ماشي بحال علاش شكون هو انت بلديه الوقت اللي تنتكيس نتكيس يمشي لنا مزين نتا ويستكمي نتبي الطروفه مزين تسكسوت الدراري يستي لي كران تينت ولا كران الصدل ديما اختو باينه الغليزال فيولا نوم الشجر يستي لي البولين تامنت ديما انت فيها الميلونج تامنت البولين غير داخل الكاليتين تامنت زائد المنطقه غدار غير غدوار ودار المشكل المبيدات ودار المشكل البوليسيون واللي يعني حتى اجدي جيجا طبيعي 100% غن المنطقه هذا فتمنت نسا ارض التشكيل بنز جميع المناطق العالم اللي نستمنت لي غوش تراديسيوني لا شكون دارسيات الجوده يغان عاليه غدا الا تمازيرت تبنى القرن 16 1520 تبنى يعني غادي زرينا عكودا ناس كاس ادواري كوت ادوار ينزركو في العكودا تلاقي اسمها يزيد على 80 عائله غير تقريبا يلا 7 العائلات السولي بقى غير ينزركو زدار يس 35 عائله وكان غير العائلات ينزركي اللي نتكرا العائلات غيكونان اللي نتكرا العائلات غدوارا انت من تاريانت والخير هذا يعني مدنا التاريخ نفكرنا البلاصه تلقى استراتيجيات قربي تلقى مشمشات تنطلع حتى دو الوقت اللي لا وادو اللي جهدنا غير نورا يستي لي وادو كان قال الخير تصواب غانم البوشونر تنسكر وشود وغند برار يسن تلقى حتى اللي لابوز دو باش حتى اللي نتفوناس تدخل ديمي كواكل علاش ختان بدا شكون تلقى مضاد للجراثيم الحاجه يعني الوقت اوصمي دار تلقى الوقت الصفر غما داخل تبرد وغليف لكن كون المنطقه يدور دار المشكل لي بيستيسيد ودار المشكل البوليسيون المشكل الوحيد المشكل مقرن هو المشكل الجفاف غان الحالات الجفاف راه يتم تغليف بزاف غانا فنخدم غير دارنا ديال البروجي نسكر سي وانوس 6 دقات ولكن السوا نبدا نسواس الكوتا كوت غير هاد العائلات وانا ايران يستافدوا وانو ضروري باش يسكن الكوتا كوت الجمعيه راه كمان فابور وكان غير نخدم غاسكواصا نغرسيانا يعني كتارونس العشوب الطبيه والعطريه زائد الخضر ان شاء الله بالاخص الكورجيت شكون تاد الكورجيت تلقى غانيس البولين واسكواصا اللي قدامي ان شاء الله نتمنى ان لكم بين 10 الكتار 15 كتار لي بلونت اروماتيك ميديسينال ما اللي دارنا المشكل الهجره العائلات تهاجر نسلم غانا فين راه نسكر كرا الحاجه يمدنا باش العائلات اللي لا نغبرها باش تدوريني ان شاء الله صغير باش اي اللي يمكن مدخولي مدنا خت مازيرت غانا الا غانا ان شاء الله. بالنسبه للجامعه اللي رزمت ولا دار العسل اللي رزمت كان زدت لي كان الشراكه بيناتكم غدا لا دار العسل غير اللي ساكنين في الساعه اللي غير الا المشكل الجفاف الا المشكل التعاونيه الصندوق التعاونيه ثمانيه كانت ديما وجد نتفاوض المشاكل وغنا الا انه كان المشكل مقرن غير هذا اللي ساكنين هو الجفاف شكون غاك تسكر دار العسل تسكري لي التعاونيه خصك الانتاج غنا كان المشكل مقرن دات في الله يرحم ربي عطيت زرا ما صدني